فضال، والسي فضال. ونعم السي العياشي، وانا ماشي. وهذا غياب الزربه خاي اللي عندي بزاف د الشغل، الله يخليك. انا ماشي. هلا سي الحاج، كيف انت؟ بخير، الصحة لاباس. وزيد شرب شي كازالات، شبرتيني ان شاء الله لقمته. واتاي دابا عاد شربته في القهوة. اجي نسقسيك، هاد اليومين في القهوة سقسيتك قلت لي الازمة والشتا والو والفلاحه والو، وانا فكرتك دبرت عليك بواحد 500 درهم في الشهر، سهلة مهله. وشكون هذا اللي غيعطيك 500 درهم كل شهر؟ انا عندي واحد الراجل صاحبي في المدينة، ربي رزقه في بنيته واحدة وخصو غير شي بنيته اللي دون نسالو. وانت لا تعرف، انا عندي بنيته كبيرة واحدة هي رحمه، عندها 10 سنين وكتقرا في المدرسة. سبحان الله العظيم، حتى ديك السيد عنده بنيته عندها 10 سنين، وشوف المدرسة اللي كتقرا فيها بنته غتقرا فيها بنته وغيتهلا فيها، وانا كل شهر غنجيب لك 500 درهم ديالك في الشهر. واش ماشي نقول لك، مني غتهلا فيها وغتحسبها فحال بنتك الله يجيب لك التيسير فيها. وشوف ها واحد 500 درهم عطيها ليمها باش تبغي. بسم الله، الله يخلف عليك. بسم الله، انا غنوجدها لك ونجيبها. واجي وبلا ما تجمع على الحوايج، ديك السيدة قالت لي عندها جوج الصنادق هاد الحوايج غاليله. ودابا انا ماشي، انا ماشي. السعودية، والسعودية. شنو يا فضل؟ بسم الله. شنو هذا؟ مش حايله ما شفنا هالزرق هذوما. السي العياشي صاحبي غيدبر علينا بهم كل شهر. وعلاش بالسلامة نفضل؟ عنده واحد صاحبه في المدينة عنده بنيته واحدة وخصو رحمه ديالنا ونسالو. واش قلتي؟ وماشي يتهلاو لنا فيها نفضل؟ ماشي يتهلاو فيها ويقريوها ويعملوها بحال بنتهم. وكل عطله ماشي نشوفوها. في كل عطله المدرسة غيجيبوها لنا، تبقى معنا العطلة كاملة وتمشي. واش ماشي نقول لك نفضل؟ وذاك هيدا ودايما يعطيني بحال هذا، ما انا نوجدها لك، نمشي دابا نوجدها لك نفضل. يلا ولوني. يلا انا ماشي موراك نفضل، غا استنى استنى استنى. وها سي العياشي، انا عطيتك الكبيده ديالي عملها في ممود عينك. اسيدي غيتهلاو فيها هاد الناس، وانا كل شهر غنجيب لك الامانة. نمشي نعاس على يدك اليمين. زيدها بنتي، زيدها الحبيبة، زيد. شكون السي العياشي؟ سيدي تبارك الله عليك والصلاة على النبي عليك. وزيد دخل دخل. انا ما احتاجش، انا مازال عندي شغل. هاد البنت هادي النهار وانا كنتغدى بها باش خلاها ب 700 درهم في الشهر. اودي الحمد لله غا جبتيها، الفلوس ماشي مشكل. شوف السي العياشي، هانا بسم الله، هاي تما القهوة ديالك. والله يكثر خيرك. زيد بنتي، زيد بنتي، زيد، دخل دخل وبوس اليد عزيزك. زيد بنتي، زيد زيد زيد. وبسلامه السي العياشي. بسلامه سيدي. سلامه عليك. ليلى ليلى، اش كاين عاود؟ اجي اجي نشوف واحد المفاجاة جبتها لك. هانا. شكون هي هاد العائلة؟ هذه هي الخدامة اللي جاب لنا السي العياشي. ها؟ جابها من الجبل. ما غيجيبها من الجبل، دابا عجبها. اويلي، ودخلتي عليا في وسط الدار، خارجه خارجه عليا خارجه، كيكون في شعرها من القبور وفي حوايجها من برغوث، خارجه عليا. برغوث؟ اجي حبيبي اجي. انا كانوا لاقيني في صغري. قال لك مفاجاة. يلا حك راسك مزيان، حك راسك مزيان. ايه دواطه دواطه، صافي بارك عليك، صافي شوف ياك، خليك هيدا. غنمشي نجيب لك الحوايج وغنجيب لك الفوطه، خليك هيدا. شوف هاك البس عليك هادو، وهاك هاد الميكا هادي، جمع فيها ديك الحوايج ديالك اللي زولتي وربطها ومشي سيبها في البرميل دزبل، هاك وتبعني للداخل. الو الو، نعم. لا لاباس الحمد لله. لا لا لا، لقيتي التقرير قدامي وانا خدام فيه، راه مشكلة. لا لا، غير هي ديك المنطقة اللي قلت لك راه تقريبا مخدمين 50 بنت صغار، راه قاصرات، والنص فيهم تقريبا اللي جابهم ديك السمسار العياشي اللي قلت لك، وراه حنا تابعيناه ولقيناه في كل راس الشهر كيمشي ويتخلص من ديك الفيلات اللي خدم فيهم البنات باش كيعطيوها التعويضات ديالو. ودابا حنا تابعيناه باش نشوفوا البنات الاخرين اللي جاب فين عنده. ده ضروري. لا لا ضروري، حنا بغينا باش تكون امور قانونية، فهمتي، تكون امور قانونية باش ملي ندفعوا من السلطات نكونوا حنا مرتاحين باش الامور تمشي هي هذيك. واخا لالا ان شاء الله، لالا لا ما يكون اي خطر ان شاء الله. واخا لالا مبلغ، بارك الله فيك، سلامه، تحياتي. رحمة ملي تكمل مسيح الغبرة اجي معايا للجردة باش تدفعني في مطيشة. ما نقدرش، الا جبرتني ما قلالي العين معاك غادي تضربني مع المرة اخرى، وقالت لي اذا جبرتني لاني العيب معاك غادي تحرقني. بصح احنا الخدامات اللي كانوا عندنا كاملين حرقاتو ماما، وانتينا عندي عزيزة ما خصنيش تحرقك. هذا ما يكون غير ديك السمسار. رحمة اجي هنا، شوف هاك هاد البرا هادي خرج عند ديك السمسار في الباب كيستنى، ومشي عنده دغيا وعطيها له، ما تعطلش وترجع كمل هاد التشفيف وهاد الضل اللي عندك مقلوبة، عاد تجي موراك دابا اختي باش تعبيك عند ماما حيت عندها ما جي الضيف وتعمل لها الشغل. واخا لالا. بلاتي بلاتي. الله يرحم والديك السي العياشي، ديري بحالي علي مغواتي والمدرسة ديالي، والله إلا سمع عايزك هاي ولاد الدار لا تجربني ولا تعدى عليهم، الله يرحم والديك. يلا ادخل من الشغل ديالك وبركة بسالة مزيان تبارك الله. انت غاسل من علي مغواتي. اشوف السي تهامي، راه انا ما نقدرش نصبر عليك اكثر، راه حتى انا عندي مسؤولين كيحاسبوني. غندير معاك واحد القضية، غادي نعطيك 10 ايام، في خلال هاد 10 ايام اذا ما جبتيش 20 د المليون راه غادي نضطر نحجز لك على الفيلا. شوف كمل لي غير شهر الله يرحم الوالدين وندبرهم لك. انت ما كتشوف لهذا المشروع اللي نزلت فيه راس مالي كامل، حتى الطوموبيل ديالي بعتها، ومع الازمة مع الضرائب مع هادي انا دابا مبلوكي. السي تهامي السي تهامي، راه البنكه ما كتعرف والو. واجي بعدا دخلت عليك بالله، انت شداك شي مشروع حتى واحد السيد ما قاريش، شداك شي مشروع كبير عليك، شداك شي فلوس اللي استثمرهم في المشاريع ديالك. حتى دابا رجعت ما قاريش. النهار الاول اللي جبت لكم الملكية ديال الفيلا ضمانه، هذيك بقيتو غا كضربتو في الفلوس وتمكلوا لي، ودابا صدعت ما قاريش وشداني نلقى شي مشروع وصافي. دابا سفيتوا لي وغتسيبوني. هادشي اللي عطا الله، راه البنكه ما كتعرف والو، خصها غير الفلوس. وفهاد الساعة انا عندي الخدمة، الله يخليك تفضل راني مشغول. عندك الشغل؟ ايه هو هذاك الشغل، انت لقيتي فيا الشغل. وسر الله ياخذ فيكم الحق، نتوما واللي قال لي نقي ديك المشروع. كما اتفقنا في الاجتماع راه الاخت يعني تكمل التقرير ديالها، وانتينا اللي كلفنا بالصور راه تقريبا قلتي كلشي عندك. بغيت خايل تجمعوا لي الملف كامل، وواحد فيكم غيجيبوا لي المكتب باش ندرسوها مع بعضياتنا باش نقدروا نقدموا للسلطات ملف متكامل. متفقين؟ اسمح لي. الو الو، نعم لاله، الحمد لله. لا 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 لا، راه عرفنا الخادمات اللي جاب السمسار مؤخرا كاملين. وراه جمعنا الصور مرفوقه بجميع الوثائق لاله. والملف لا، الملف الجمعية راه واجد، وخصنا غير نقدموها للسلطات ان شاء الله. لاله لا لا، نخبركم كل المستجدات ان شاء الله. واخا لاله، مع السلامة مع السلامة. سلامه. اذا يمكن لكم تفضلوا، وشكرا بزاف، وكنتمنوا انكم يكون الملف واجد في اقرب وقت. خير. فين ماشي؟ امامي ماشي معايا البيت ديالي نلعب بها شوية وصافي. بنت الحرام واش باغا تحمقني؟ علاش لبستي هذيك دهين؟ يا لي تقطعت. اذا تقطعت لك امشي بالحفا زوله من رجلك. واخا شو عليك ماما، هذيك انا عطيتها لها. شوف هادشي ماشي شغلك، ما بقاش تعطيها شي حاجة. هاد الحيوانات هادو هادشي اللي يصلح لهم. يلا بعد من هنا. هند طلعي بيت ديالك لعب شوية، ونسينا مشي جبتي البوطه من عند الحانوت. واخا لاله. شفتك جيتي بكري هذا النهار. غير خليها هيداك وصافي. جبرتيني دابا عاد جيت من ديك البنك. وافقوا لك باش يعطيوها كريدي اخر باش تشري الطوموبيل؟ وافقوا لي لالا باش غيحجزوا لنا على الفيلا الا ما عطينا لهم شي 20 مليون في 10 ايام. وشفتي حوفك، عييت ما نقول لك اكتب لي فيلا باسمي، اكتب لي فيلا باسمي، انت ما كتسمعش، وها البنك تعبيها لك دابا وحنا نمشيو للزنقه. دابا في تتفكر في شي حل نحلوا هذا المشكل كتقول لي حوفك. وجمع راسك يا لالا، راه من دابا 10 ايام غنهبطوا نسكنوا في ديك جوج البيوت اللي عندنا في الزنقة. كيفاش؟ اويلي كخصك تحشمني حدا صحاباتي، كخصك تبهدلني حداهم. اويلي نعاود نضاد البحر، اويلي استغفر الله راجل عندي، خصك تبهدلني حداهم. اويلي صحاباتي، اويلي صحاب، الله يخليك بالخلا. يا لا بعد من هنا. اولا الوالد ما بغى يخلصنا، قال لك حتى راس الشهر. هذاك ماشي مرتنا ولا كل شهر، كل حتى شهر اخو. هذا المرت هذا صح. مشي الحليب، لحق على الحليب. مشي جيب الحليب عاون. باغا كنتسنى طاح، مشي جيب الحليب. اجري دغيا. السلام عليكم. السلام عليكم سيدي. وعليكم السلام. اسمح لي الله يرحم الوالدين ديالك، بغيت نسولك. نعم. على واحد السيد هنا في هذه الحومه هذه عنده واحد بنيته صغيرة خدامه معاه. كاين بزاف اللي عندهم العيال خدامين معاهم. كتشوف هاد الفيلات كاملين تقريبا كلشي عنده العيال ستيتون خدامين معاهم. كاين عبد القادر، كاين موح، كاين عثمان، والاخريه اللي خدامه مع التهامي ديك رحمه ستيتو. دابا عاد البوطه مسكين اتلحق عليا رافض. واخا الله يرحم الوالدين، الله يعاونك. عام ساقسيه بزاف. الو، لاباس عليك؟ oui ça va الحمد لله. قالوا لي جيتي عندي البارح ياك؟ لا لا ما كنتش في الدار، خرجت مع راجلي كان كيجي، كنت كنجرب واحد الطوموبيل. لا لا ما ديتهاش يا اختي، ما عجبتنيش. رجعت رمحتي تشوف لي شي ماركة اخرى وصافي. ما تنساش تقوزي عليا نمشيو حضرين انا وياك، انا صافي واجدة. شنو حفصة؟ ويلي لا حفصة هذيك من نهار اللي ولدت ديك العالم بالفلوس ما بقات كتعقل حتى شي واحد. كيفاش بنت مريضه؟ الله مسكينه، خاصها الكلوه، خاصها الكلوه ما جبروشي. هايداك دابا نتينا ماشي عندها. واخا واخا وصافي، انا نعيط نطلل عليها دابا. واخا وصافي، يلا بسلامه. رحمه. نعم لالا. خصني القشع اللي عندك في الكوزينة باقي. واش كتستنى؟ يلا مشي خسلو. الو اختي حفصة، لاباس عليك؟ oui ça va الحمد لله، ربي يخليك. كيف بقات ديك الغزالة ندى؟ سمعت عليها مريضه. الله مسكينه، وباقي ما جبرتو ولا شي كلوه، حتى في الخارج وما جبرتوشي. وتشوف انا بقات فيا والله ونقدر نعاونك. كنعرف واحد السيد عنده العيال بزاف ومن الدار كيجري عليه. اذا قدرنا نشريو له شي دار ونقنعوه بلي بنته تقدر تعيش واخا بواحد الكلوه يقدر يوافق. اش قلتي؟ فلوس ماشي مشكلة عندك؟ اذا تفاهمنا. ومهم هادشي غادي يكلفك ديك 25 مليون. انت رد الخبر على راجلك وفكر مزيان ورد عليا الخبر. الله يا ودي وحنا طبعا. واخا يلا تهلا في راسك، bye bye. هيا اليوم والله تنخرج عليك انا. لا بلاتي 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 مع شكون. وعليكم السلام. يا سيدي العياشي السمسار، خصك الخدامة دابا ما كاينش، ولكن نهار الحد انا غنهبط 4. واش اختار اللي بغيتي، ولكن كل وحده والثمن ديالها. ايوا واش قلتي؟ ايوا صافي يا سيدي وبالسلامه. يلا العب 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 اصاحبي، العب العب. انا لاعب معك. يلا. باقي لك يومين، شنو عملتي؟ دابا انت غا كدور الدور وتجي لعندي، باقي لك 4 ايام، باقي لك يومين، واش رجعتيني رمضان؟ شوف انا العائلة ديالي كاملة مشيت من عندها، صحابي اللي كنا كنلعبوا بالملايين مع بعضنا، النهار اللي وقفت على 20 ديال المليون حتى واحد ما بغى يعتقني. انا دابا صافي تبلوكيت. واللي يعطيك الحل شنو تعطيه؟ دابا عاد عرفتك لا تفكر في دارك، غتعطيني ديك الفلوس اللي عندك في البنك وديك الذهب ياك؟ انا نعطيك الزمر ماشي فلوس والذهب. شوف اذا انتينا عليك الكريدي ديال 20 مليون، انا دبرت لك في واحد الهمزة ب 25 مليون. اعتقني الحبيبة اعتقني، قول لي قول لي. وافتح ودنك معايا مزيان واسمعني شنو غادي نقول لك. ودني مشرقين غاقول. صاحبتي حفصة بنت ندى مريضه وخاصها الكلوه ومستعده تعطي فيها حتى 25 مليون. والكلوه هي اللي تصلح لها. وغير سمعني اش غادي نقول لك. شوف هو اصلا كاين واحد الدكتور كيعدل هاد العمليات هادو في الفيلا ديالو، يعني سري مري، ما غادي يسوق حتى شي واحد لنا الخبر. وانا فكرت بما ان رحمه هذه 3 شهور هي خدامه عندنا وحتى شي واحد من عائلتها ما كيجي يسقسي فيها، علاش ما نصيفطوها لهم شي ويعملوا العملية ويرجعوها لنا للدار بحال اللي ما كاين حتى شي حاجة، والفلوس دابا يكونوا عندنا. ومتفق معك. هو بنادم قال لك يجبد راسو في السكة ولا القهره ذا البنك. وانا اصلا déjà مخططه كلشي، مع ان العائلة ملي غنصيفطوها لهم مشيت للكوميساريه عاد عملت déclaration بلي العائلة خرجت التخر وما رجعتش، يعني حنا ودا تا ودا وقعت شي حاجة الله يحفظ غنكونوا ديك الساعة. ها هو السي العياشي. نعم العياشي هذا سيدي. نوض تفضل معنا. وخلينا نقرا الجريدة نتقهوى. شكون انت ناسي؟ ضابط الشرطة، قلت لك نوض تفضل معنا، تما غادي نقرا الجريدة. ومي كنكل ديك التليفون نعيطوا لها غير باش ما نضيعوش الوقت. 8 ساعة. الو حفصة، لاباس عليك؟ كيف بقيتي؟ شوف اختي هادي انا يومين وانا كنفكر غير في المشكل ديالك وصافي. انا هضرت مع ديك با هاد السيد البنت وبالدرع بالدرع بالدرع باش اقتنع، ولكن قال لك خصك فلوس تعطيهم لي دابا. واخا صافي، جيبهم من عندي، وغدا ان شاء الله مع 10 د الصباح عتجبر العائلة واقفة في الباب لابسه كابوط ابيض، كما تشوفوها هزوها دغيا، ما تخليوهاش تغوت عنده يشوفكم شي واحد ولا يسمعك الجيران ولا شي حاجة. allez bye bye. قبل كانوا كيقولوا الشيطان كيسلم على المراة بالقصبه، اما دابا نتوما كيصيفط لنا ال message. نعم سيدي، التحاليل ديالنا كاملين في هاد الصور هادو. عرفتي اش غدير دابا؟ غتوري لنا الديور فين كاين هاد الناس كلهم، غنمشيو نقلبوا عليهم. واخا سيدي. الو اختي حفصة، فين هما؟ في الباب. واخا صافي، انا غنصيفط لكم. شوف العيلة عاد كلها لابسه الكابوط ابيض، صافي؟ ابيض. واخا انا غنصيفط لكم دابا. يلا bye bye. رحمه، رحمه. نعم لالا. فين كنتي؟ كنت كنجفف. واجي اجي، شوف غتحيد عليك هاد الحوايج هادو من دابا فوق، ما غتبقاش عندي خدامه في الدار، غترجع تقرا مع بنتي دابا صافي. مع اسمح لي اذا كنت كنتعدى عليك، وانتينا دابا ما عزيزه عندي وما غنبقاش نضربك وما غنبقاش نتعدى عليك كما كنت شحال هادي. وهذا ديالك، عجبك؟ يلا هاك لبسو، هاك لبسو، وغنسجلك تقرا مع بنتي هند مع بعضياتكم. جا قدك صافي. وحدك عملت هذا صافي. وشوف دابا ملي تصالحنا دابا ما بقيتيش تمشي معايا مزيانين. دابا هاك غادي نمشي تجيب لي ديك ال paquet ديال الشوكولات اللي كتعجبكم نتينا وهند، عرفتيها؟ وهذيك الا مشي جيبها لي وما تعطلش عليا. يلا الله يرحم والديك، شكرا. تفضل. اسمعش باش نقول لك، كازو 3 د العطل، شي عائلة مريضه ما شفتها، دابا ماشي نمشي عند العياشه تجيب لي العائلة. انا ما خصني بو فلوس، ساليت وكملت، جيب لي غير العائلة ديالي، انا خصني نشوف بنتي غنفضل. كتفهموا ولا لا؟ انا خصني نشوف بنتي وانتي ساكت. الحمد لله دابا خلصت كل شيء وارتحت. بنادم واخا يعيش غير بالبطاطا دابا ولا ديك القهوة ديال البنك. دابا نستاهل داك السيد ديال الفيلا باسمي ياك؟ تستاهل كل الخير، خلي غير تجوز هاد اليومين هاد الرويله ونكتب لك اللي بغيتي. وحنا غنشوفوك شنو غتعدل. بسلامه يا عمري. الو حفصة، فين مصباح وانا كنعيط عليك كنجبر التليفون عندك غير مطفي. قولي شنو عملتي؟ نجحت العملية ولا بس؟ الحمد لله. كيفاش؟ العيلة اللي عطات الكلوه ماتت؟ اويلي. شوف ما تخلع ما حتى شي حاجة. عرفتي شنو غتعدل؟ غتجبر ديك العيلة، عاد لويه فشي صابونه وعاد نزله في الباب ديال الفيلا ديالي. صافي. لا نزله في باب الفيلا وانا غنعمل شغلي. صافي انا غنتكلف قلت لك. صافي. ومشكلة هذه عاودت تزادت وعاود ما عرفت شكون كيصوني. شكون نتوما سيدي؟ معكم ضابط الشرطة ورئيس الجمعية الوطنية لمحاربة تشغيل الاطفال، وهذا راكم كتعرفوه. يمكن لينا ندخلوا. تفضلوا سيدي، تفضلوا تفضلوا. ليلى ليلى ليلى، شكاين؟ شكون نتوما سيدي؟ نتوما لاله متهمين تشغيل الطفلة رحمه اللي السن ديالها غير قانوني. دابا راه جينا باش ناخذوها معنا، وانتي والزوج ديالك غتمشيو معنا باش نديرو لكم المحضر ونقدموكم العدالة. اسمح لي سيدي، حنا معنا بنت انا اسمها رحمه، البنت اللي كانت معنا حنا عملنا بها ال déclaration الاختفاء ديالها. البنت الوحيدة اللي كاينه هي بنتي هند. هند هند، اسمح لي يا لاله، كنت نازعه باين. فين هند؟ قبيلة باللي صيفطتيني السخر تلاقتني هنا باين وزولت لي الكابوت والطربوش ولبساتو. وملي قلت لها بان انتينا سخرتيني باش نجيب لها الشوكولات ديالها اللي كيعجبها، زولت لي الفلوس ومشات هي. علاش؟ هي هذه هي اللي مشات. بنتي اللي مشات.